وقفوا وقفوا هذاك هذاك هذاك، وقفوا وقفوا. انت اطلع اطلع روح. ليش طاير؟ ليش طاير يا حبيبي؟ شو الدعوة؟ 200 ماشي في بشر في الشارع؟ يا اخوان مش على بشر ما بشر، مشان الله، نسيت تليفوني في الدار عند مرتي وما فيش عليه password. فيش عليه password؟ اطلع احنا من... افتح، انا بفتح لك الطريق، اطلع في السيارة، اطلع اطلع. يا زلمة بتلعب على الواتساب، احنا في الدورية في الدوام. انت شايف الشغل مقطع بعضه. في شيء حلو؟ في مليان. ابعث لي مقطع. بس انا ببعث لك مقطع. سلام. ابعث لك شيء زي العالم. شوف هذا طاير ماله هذاك. وقفوا وقفوا هذاك هذاك هذاك، وقفوا وقفوا. انت اطلع اطلع روح. ليش طاير؟ ليش طاير يا حبيبي؟ شو الدعوة؟ 200 ماشي في بشر في الشارع؟ يا اخوان مش على بشر ما بشر، مشان الله، نسيت تليفوني في الدار عند مرتي وما فيش عليه password. فيش عليه password؟ اطلع احنا من... افتح، انا بفتح لك الطريق، اطلع في السيارة، اطلع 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 يا زلمة، اطلع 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 بسرعة بسرعة، اطلع اطلع بسرعة يا زلمة، هرب، اطلع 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 يا زلمة، خذني معك، استنى. افتح طريق، ناسي تلفونه ومش عليه password عند مرته، افتح طريق، اطلع اطلع اطلع.